لك هذا قطعه مني وانت قاعد تدرس. لك والله عمي قلنا العلم ايه، ردنا علم ايه، بس مو بالذله. كافي، خلينا نتوحد، كافي الخاطر الله نعمتها العراق يظل هيجي مشتتين. والله سهل تاكل بينا صار 16 سنة. كافي، واحد يتخرج يقعد بالبيت سنين. الى متى؟ بس قولوا لي الى متى الخاطر الله؟ ما يضيع دمك يا شهيد، كل يوم نطلع من جديد. ما يضيع دمك يا.